السلام عليكم. شتي اللي ما تبعنيش وما عرفش هاد شروط السعادة وكيفاش يعيش سعيد، تيظلم على راسو مسكين. انا جايب ليه كلشي كيفاش يولي سعيد ناشط، يطبق على داكشي كيما قلتو ليه ويحفظ ويولي سعيد، مكاينش اللي يضر. شروط السعادة قلت لك التغذية المادية للجسد، التغذية المادية للجسد راه ما يمكنش تكون جيعان وتكون سعيد، ما يمكنش تكون تتفكر في شي حوايج خاصينك ولذاتك وتكون سعيد او تكون سعيد. المهم انا تنهضر على كلشي داكشي اللي تيحتاجو الجسم المادي. ثانيا الا ما كانش المجتمع معاك، كنتي تتنافس مع المجتمع وكانت تنافسية بحال دابا الماتش اليوم ديال الكاميرون والمغرب، بمناسبة الماتش حنا فرحنا حيت ربحات المغرب، من دابا خسرنا بغينا طلع لنا الدم، ولكن غادي نساو غدا وغادي ندخلو في منافسه اخرى. ولكن اليوم حنا فرحنا، امال الكاميرون تعاسة، هادشي اللي كاين. وهذيك سميتها ان تنمية الذات. تنمية الذات لابد تنمي راسك، لابد تعلم حرفة، تعلم حاجة، تعلم شي حاجة تجعلك ناشط وسعيد. هاد ثلاثة الشروط هاي شروط، باقي عندك أربعة الأركان مورا هادوك الشروط، حتى تحقق هاد الشروط باش تولي ضروريين هاد الشروط. ما يمكنش تكون سعيد لما كانوش هاد الثلاثة. وما تقولها لياش وما تجيب لياش شي جيب لي دليل اللي قلتيتي، راه الثلاثة مهمين، ما يمكنش ما يتحققوش. تتكون سعادة لحظية، هذاك الشيء اللي كاين. اما بغيتي تمشي تحشش، بغيتي تمشي تسكر، بغيتي تمشي هذاك، راه غادي تفرح واحد شوية وغادي تقلق. اي حاجة درتيها من هذاك الشيء راه غادي تقلق من بعدها.